عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم بقناتي. اليوم غادي نقدم لكم وصفة ديال حب العزيز مع الحليب لزيادة الوزن، وغادي يعني نوريكم الطريقة من الاول حتى الاخير. هنا كناخذوا حب العزيز على هذا الشكل هذا، انا كنقربوا لكم في الصورة. كيكون بحال الشكل ديال الصوجة وهو شوية مكمش بحال هكا. كناخدوه تنغسلوه مزيان، ضروري البنات تغسلوه، كتكون فيه هكا التراب ودوك الاوساخ الزايده. تنغسلوه مزيان وتنخليوه هكا فوق واحد الزيف حتى كينشف. من بعد ما كان كينشف مزيان، يعني كينشف تماما، كناخد واحد المقله وكندير ليه بحال هكا وكناخدو تنحمرو. نحمروه واحد هكا واحد القسم، نشعلوا ليه البوطه تكون شويه مهيله باش ما يتحرقش لينا. عاود لا تحرق تبدل ليه المذاق. يعني كناخدو غير كنحمروه بحال كنحمرو الصوجه اولا اللان اولا اي نوع من انواع ديال هاد الزرارع اللي كنحمروهم. كناخد واحد يعني مقله، اي مقله عندكم كتحمروه فيها. يعني كنبقاو نحركوه مره مره حتى كيتبدل ليه اللون ديالو. كيف ما قلت لكم كيكون شويه بيض، يعني كيكون خضر من الداخل وبيض على برا، حتى كيولي اللون ديالو مغلوق شويه، كيتحمر مزيان. من بعد ما كيتحمر كيولي على هذا الشكل هذا. يعني كنقسموه من الوسط كيجينا يعني محمر، التحميره داخله ليه حتى لداخل. وكندوزو كنطحنوه، يعني كنطحنوه عادي. راه بزاف البنات سولوني عليه، راه ساهل في الطحينه البنات. هانتوما شوفوا، يعني التحميره ديالو داخله ليه حتى لداخل. يمكن نقرب لكم الصوره باش تشوفوه. كيف ما قلت لكم البنات سولوني على الطحين ديالو، راه ساهل في الطحين بحال غنطحنوا الصوجه اولا الا ساهل بزاف. ما غيخسر لينا لا مولنيكس لا حتى شي حاجه. كيجي على هذا الشكل، وحتى الريحه ديالو راها زوينه والبنه ديالو راها زوينه. بحالو بحال الصوجه. اغلبيه المذاق ديالو يعني بحال الصوجه، كيكون بنين. ديك التحميره اللي كنحمروه كتزيدوا بنه على بنه. هنا كناخذوا يعني كوصفه مكمله. يعني حب العزيز راه يعني ضروري حنا خصنا نعرفوا الفوائد ديالو. يعني الايجابيات والسلبيات ديالو. ضروري كنستخدموه مع شي ماده اللي كتكون دسمه، تكون غنيه بالكربوهيدرات والدهون بحال الحليب ولا العسل ولا المكسرات. وكنا يعني كنتناولوه ضروري مع كيف ما قلت لكم شي ماده اللي هي دسمه. هنا كناخذ الحليب، كناخذ واحد المعلقه مثلا في الصباح وفي العشيه. ضروري البنات تخدموه في الصباح وفي العشيه تاكلوه اولا تشربوه. كناخذوا الحليب هكا دافي، حليب دافي يكون شويه سخون، وكناخذ معاه واحد معلقه ديال حب العزيز. الا كنتو طاحنينو مزيان راه ما كتحتاجوش تصفيوه. كنتو يعني شويه طحن ما طحنتوهش مزيان، صفيوه غير على حساب هادوك. كيكونوا فيه بحال الحبيبات، كاين اللي ما كيعجبوش يعني هكا يشربوا بهادوك الحبيبات. الا كان يجيكم عادي راه كتشربوه عادي. هنا كنضيفوا ليه واحد المعلقه ديال العسل استعملت معاه هنا عسل حره. اي نوع ديال العسل اللي كتخدموا به نتوما، مثلا عسل حر، عسل زمزمي، عسل. المهم يكونوا فيه فوائد اللي هما صحيين، وخصوصا البنات العسل الحر هو كيكون احسن بزاف مع هاد الوصفه. كيف ما قلت لكم حب العزيز راه كاينين الناس اللي كيتناولوه لنقصان ديال الوزن، حيت هو غني بالالياف اللي كتخلينا نحسو بالشبعه. يعني نحسو بروسنا راه حنا شبعانين الا تناولناه غير بوحدو كيف ما كنتناولوا المكسرات. ضروري كنزيدوه مع ماده دسمه البنات باش تنجح معكم هذه الوصفه. كيف ما قلت لكم الحليب العسل راه كيجيو معاه زوينين، ولا نزيدوا عليهم شويه ديال المكسرات مثلا اللوز اولا كاوكاو اولا اي مكسرات عندكم. الصراحه هاد الوصفه البنات بزاف البنات الناس اللي جربوها ونجحات معاهم لزياده الوزن. ضروري بحثوا على حب العزيز وغتعرفوا انه فوائد ديالو زوينين، وخصوصا لزياده الوزن الا استعملناه مع مواد اللي هما دسمه بحال الحليب
والعسل. هذه هي الوصفة، كنتمنى اليوم نكون فدتكم وجدت لكم وصفة اللي هي زوينة وطبيعية للصحة ديالنا، وشكرا.